تصميم شبل. إلى مني بغيت أكتب وبيح ما يثن الجاش، أخلي السالفة حيث ما هو قدر من سكن جاش. لو ان صندوق بعض الناس بين ما عليه غماش، أنا يا طيب العشرة محكم رط غماش. تصميم شبل مأرب. ترى بعض العرب لا من حكى يعطي علومك كاش، يظن ان الحق ينفع ويفضح سر الناس. سلام الله على صاحب سنافي ما عليه غشاش، طليق ان يحفظ العشرة نقيا ما بها غشاش. ولعنت الله على رجل في عرض البشر نحاش، ولعنت الله على اللي في زوم اخوه، ولعنت الله على اللي في زوم اخوه ما شاشي. وانا ماني بهالراجل ولا دق الخطر ينحاش، ابين لها على الجود ومدد واحسب فراشي. ويوم ان البعض نفسها على بعض العرب تعتاش، انا والله على مدة كريم كفه معتاشي. كريم بالعطا كفه وحام الطير في العشاش، عليها اشكل يا منها غدا جوف نقاشي. ولا ني تايه وطرقي ولا ني غايب المطراش، ولا ني من عرب سهلها تخيط اخت الشاشي. انا من لابت لا من غدا يوم اللزوم هواش، تنومس من تعزواها وتكسر هيبة الواشي. سحار العز يا درعي اليوم ان السيوف عطاش، سحار العز يا محزم ظليل الدرب والماشي. قبايل تحمل الليبي وتعشق نشوة الرشاش، قبايل تكرم الضيفان بالقعدان والحاشي. علي بالحرام منهم، علي بالحرام منهم نشامة ما بهم غشاش، وعلي بالحرام منهم مقابس كل مغباش. علي يا سحار العز دام ان الولي عطاش، رجال الدود عن حدش وتدحر كل غشاش. قطعت العهد من راسي وقلب ما يحب سواش، سوق القافة في مدح وعيني لقي فراشي. ولا لايمي في مدح ربعي جعل كال عاش، هذول هم سنام الطيبة معنز كل من حاشي. سحار العاصي ربعي ومدحي غير ربعي ماشي، ودون رصوف من هو ليجا لازمها طاشي. قبايل عاصي ترهب ولمعها نحاش، وذبح المعتدي لاجا تساوي ذبحة الحاشي. ختام السالفة قال ابن محي يوم هذا الجهل، علي بالحرام منكم مقابس كل مغباشي. سلامتكم. تصميم شبل مأرب.